السلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. لا فيديو نتاع نهار اليوم. عندي ضيفه في القناه، هي راهي كانت عندي الفيديو اللي فات. اللي ما شافتش لا فيديو نقول لها راكي تلقاي الرابط نتاعو في صندوق الوصف، روحي شوفيه. المهم كانت عندي ضيفه في الفيديو اللي فات، وهي عندي كذلك ضيفه في هذا الفيديو. المهم هاد الانسانه اللي هي جداتي راح دير لكم وصفه هي علاجيه. هاد الوصفه كانت تديرها يعني هي جداتي هذه كتعالج، يعني كديرها الدواء نتاع العرب وكتعالج هكا الناس القرد بزاف حوايج. المهم هاد الوصفه كانت دارتها بزاف الناس، بزاف من الرجال، بزاف من النساء، وبزاف من الاطفال كذلك، ونجحت معاهم هاد الوصفه، تعالجوا غير بسبب هاد الوصفه. المهم هاد الوصفه هي راها كديرها لنفسها، يعني هي راهي مريضه شويه وقالت لنا خصني ندير اجبيره باه نتعالج. راكم عارفين الواحد كيتصاب في هاد لامومو هادي، راكم عارفين الحجر، وراكم عارفين ثاني غير تروح للطبيب يتسمى راه يفيك كورونا، راه تقعد 14 يوم في المستشفى. المهم هي باش ما نتفاداو هذا الشيء كامل كان قالت لنا خصني ندير غير جبيره باه نتعالج. المهم هاد الجبيره هذه ماشي نتاع القرد وماشي نتاع زعما يدك مقروده ولا رجلك مقروده، لا، وانما عندما تكون الصدر نتاعك محلول، يعني كي يكون الصدر نتاعك محلول ديري له هاد الجبيره، ولا يكون يعني يكون محلول ومحرحر. دوك نفهمكم كيفاه. يعني شتو لك العفسه كي تكون مريض، يعني فيك الحمى وفيك لا غريب ومقلبه عليك، المهم والصدر نتاعك يكون يوجعك والكحه وتحرحيره في الصدر. المهم هنايا في هاد الحاله كدير هاد الجبيره لمده 3 ايام وكتنحيها وكتولي بخير والحمد لله، يعني كتعالج بصفه نهائيه. هي راهي دارتها لمده 3 ايام وتعالجت صراحه لمده تعالجت نهائيا، يعني ما رحت لا للطبيب، ما كلت لا دواء لا والو. المهم انا بلا ما نطول عليكم نقول لكم اشتركوا عندي في القناه، ضغطوا على الزر الاحمر اسفل الفيديو، وما تنسوش تفعلوا الجرس كذلك باش يوصلكم كامل جديد اللي نديرو انايا، وما تنسوش ديروا لي جام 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 لا فيديو. وتاني بغيت نقول لكم عاونوني بالبارطاج، ديروا لي تفاعل، راني نحط لكم في الفيديوهات بصح مانيش نلقى التفاعل في القناه. ديروا لي التفاعل، تفاعلوا معايا في القناه وقولوا لي واش راكم حابين الفيديوهات الجايه ان شاء الله، ودعموني، بارطاجوا لاشان تاعي هكذا باش تكبر لاشان. ماذا بكم ان شاء الله، صافي بليزر انكم تدعموا بنات بلادكم. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم حبايبي مع الفيديو. بيس. المهم البنات انا جات لكم وجبت لكم الوصفه، وهي جداتي. يا سلام، منوره لي القناه تبارك الله، نورت لي القناه نتاعي ان شاء الله، وهي بركه نتاعنا ان شاء الله. المهم راح تشارك معكم هاد الوصفه، ونتمنى انكم تجربوها كما قلت لكم في اول فيديو انها فعاله، يعني فعاله وتجيب تتعالجي. يعني اذا عملتي هاد الوصفه ان شاء الله غادي تعالجي باذن الله. ودائما كنقول لكم دائما النيه هي كما هي كتعالج غير على نيتها، مالغري البصر ما كانش، مالغري البصر ما كانش، وكدير نيتها وكتعالج الناس غير بنيتها. والله غير صدقوني دير لهم داك الدواء شي يومين ولا 3 ايام يرجعوا ليها، نقول لك بحال الغزال يرجعوا يجروا تقولوا والو ما كان بهم. المهم راح نقول لكم الوصفه، انا كنت راح نخليها هي تقول لكم الوصفه، ولكن عندي واحد الفرطوطه بسلامتها ما خلاتهاش هي كل ما تقول وصفه هي تعاود من موراها. المهم غادي نقول لكم على الوصفه، وهي فرات ماشي بروبليم. المهم بالنسبه للمكونات كما قلت عندنا زوج بيض، يعني بيضات، زوج بيض. يعني بالنسبه للمكونات هنايا اذا كان الانسان هو هدايا عريض بزاف ولا يمكن انه يضعف الكميات اذا كان جاتو هذه قليله، كما انسان يكون لاباس به. المهم انايا بالنسبه قلت لكم اول حاجه كانت غادي دير هي زوج بيض، هذه اول حاجه. وثاني حاجه اللي غادي ديرها هي الحنه. الحنه عندنا 3 مغارف نتاع الحنه، تكون حنه ورقيه، ويعني ورقيه يعني عاديه طبيعيه يعني ورقيه، وتكون مدقوقه، يعني ماشي شي حنه اللي هي من الاحسن انك تشريها ورقيه وتدكيها عندك في الدار، ولا كتشريها ورقيه وتديها للرحى وهي تحنها من قدامك ومن بعد ترفديها. يعني ماشي تكون انها تكون
تكون يعني مواد كيميائيه ولا. المهم هنايا راح تخلط، هي راح تخلط لكم الحنه مع البيض حتى شويه تتجمعوا هكذا شويه غير بلا ما انهم يتجمعوا. المهم راكم عارفين هنايا جدتي كما قلت لكم انها ما كتشوفش، يعني البصر ما كان شيء، وحست البصر هي عندها هي حاسه اللمس جمعتهم مع بعض يعني كتمس بيدها باش تعرف اسكو راه خير القوام هذاك هو ولا مازال خاصو ولا. المهم ربي يشافيها ويشافي جميع الامه ان شاء الله، ويشافيكم كاملين، يشافي كامل اللي مريض ربي يجيب له الشفاء، يشافي جميع امه محمد ان شاء الله. المهم هنايا هاد الوصفه راهي كما قلت لكم فعاله. راح ترجع لكم هي في اخر الفيديو ان شاء الله، بعد ما نحات الوصفه هذه، بعد ما دارتها 3 ايام ونحاتها غادي ترجع لكم في اخر الفيديو ان شاء الله. وهنايا كنزيد عليها 2 مغارف نتاع اللحظه. بالنسبه للحظه تكون لحظه عاديه، يعني اللحظه نتاع الاسواق اي نوع لويا، المهم اللي كان النوع، يعني ماشي مفترض انه يكون نوع ما مفترض يعني. المهم هنا كدير 2 مغارف، ومن بعد كتبدي تخلطها غير بيدها، يعني باش تعرف القوام، اصلا تعرف القوام كيفاش راهو داير، كتبدي تعجن فيها غير بيدها. المهم هنايا راهي كتعجن فيها. اي بلا ما انهم يتمسكوا لها هذوك المكونات فقط باش نضيفوا عليها. وهنايا غادي نضيف لها زيت الزيتون. هنايا راني كنت ضفت لها مغرفه تاع زيت زيتون كبيره يعني، ولكن حسبت راه كان يصور وكل الكاميرا كانت متوقفه. المهم هنايا راني زدتها شي شويه، قالت لك زيديني نص، يعني مغرفه ونص، غادي زيديني شويه. المهم راني زدتها. وثاني باش نقول لكم يعني ديك البلاصه اللي غادي ديروا ليها الجبيره هذه غادي دهنوها بزيت الزيتون، فهمتوني؟ غادي دهنوها بزيت الزيتون مليح مليح، من بعد عاد كديري الجبيره هذه. المهم هذا هو القوام تاع الجبيره، شوفوا كيفاش كيولي، يعني واحد تكون واحد العجينه اللي هي عاديه، يعني غير متماسكه عاديه، ما كتلصق شيء، عاديه ماشي قاصحه بزاف، عاديه. المهم هذا هو القوام نتاعها. غادي تحتاج ثاني كذلك لشي كتانه. هنايا اذا كان عندك امبوندا عريضه تقدري ديريها، حنا كانت عندنا رقيقه قالت لك ما تستعملهاش. المهم غادي ديرها كذا كتانه عاديه. المهم هذيك العجينه غادي تقسمها على 2، يعني النص غادي ديروه من الخلف والنص غادي ديروه من القدام. غادي ديروه من القدام يعني في الصدر، هنايا في بلاصه هنايا في الصدر، هنايا بلاصه نتاع القفص الصدري، ومن اللور من الخلف. يعني غادي دير نص من القدام ونص من اللور، وغادي تربط روحها مزير، يعني تزيرها لمده 3 ايام، يعني تزيرها وغادي تنحيها لمده 3 ايام ان شاء الله، وغادي تشفى باذن الله. المهم انا ان شاء الله راح غادي نربطها لها انا وماما ان شاء الله. بغير ليش بيدي واه الرحمن الرحيم والحمد لله. نطلبوا من الولية ربي يغنيها ويهنيها، نطلبوا ربي ان شاء الله يسترنا ويسترهم، والله مولانا يقبل لنا عليكم بنيتي. الله تعالى يجيب العفو، يجيب العفو ويشافينا ويشافيكم يا ربي. الوالدين يا ربي الصالحين يكون معنا ومعكم يا رب ان شاء الله. امين يا رب دعوة العالمين. مقبولة. امين يا رب العالمين. الدعوة وهذه هي كان شي دعيوه من عند الجده نتاعي، ربي يخليها ويحفظها ان شاء الله. ديروا النيه وتقولوا امين. وهذا هو كان لا فيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. المهم البنات هذا هو كان لا فيديو نتاع نهار اليوم. نتمنى انه يكون نال الاعجاب نتاعكم، ونتمنى انكم كاملين تجربوا هذه الوصفه وتنجح معاكم. كما يقول لك انما الاعمال بالنيات، يعني دير نيتك وتوكل على ربي. المهم هذا هو كان لا فيديو نتاع نهار اليوم. ما تنساوش تشتركوا عندي في القناه وتضغطوا على الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش ديروا لي جام على الفيديو. ونقول لكم تسنوني في فيديو اخر ان شاء الله، ونقول لكم السلام.